السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم اختي انت اللي كتهتمي بالنظافة ديال المناطق الحساسة ديالك، جبنا لك اليوم من شركة اكابيجو وبالضبط من شركة بيلارو العالمية، جبنا لك gel intime. هاد gel intime اللي مصايب l'aloe vera وحمض اللاكتيك، هو زوين بزاف للعيالات اللي كيعانيو من الحكه، يعني الناس اللي عندهم الحكة المفرطه. فاختي ما غتلقايش ما احسن من هاد ال gel ال intime الرائع واللي حاصل على شهادة الايزو، مضاد للبكتيريا والفطريات، كيعدل درجه الحموضة ديالك في الغشاء المخاطي المهبلي. تبارك الله زوين، خاصة غير مجرد انك تسمعي ان gel intime مصايب ب l'aloe vera وحمض اللاكتيك، كوني اكيدة انك غتحصلي على نظافة وريحه، واي حاجة كتعاني فيها في الجهاز التناسلي ديالك فاكيد هاد.